السلام عليكم اخواتي، ان شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. وطبعا اليوم جيناكم بفيديو جديد وهو عن كود نزل جديد مثل ما شفتوا بالعنوان، وعبارة عن لاعبين over 119 وعن الحدث اللي نزل اليوم الصبحيات. طبعا بالبداية بتمنى تشتركوا لي بالقناة وتفعلوا لي زر الجرس، ولا تنسوني من زر ال like. وهلا خلونا ننتقل للشرح اخواتي ونقول على بركة الله. طبعا اخواتي مع بداية الاسبوع الجديد نزلوا بعض التحديثات، ومثل ما شفتوا انتو في كتير تحديثات نزلت، وفي كتير منكم ما عم يعرف يحصل عن اللاعب اللي نزل جديد وهو عبارة عن مجاني. طبعا انا حصلت مثل ما كنتم شايفين اليكس باينا، تفاصيله كتير حلوة كتير ممتازة، خرج تحطه بالتشكيلة وتعتمد عليه اما اساسي او احتياط. مثل ما شفتوا انا حصلت هذا اللاعب، وهلا رح نخبركم كيف تحصلوا هدول اللاعبين. طبعا انت بحق لك تحصل لاعب واحد، وبتحسن كمان تحصل لاعب تاني نفس منه ونفس ال over، ولكن بتخليه بحيث اذا حبيت تعمل مقايضة بتحسن تعمل عليه مقايضة، وبيكون عندك لاعب تاني احتياط. يعني بيكون عندك نسختين على سبيل المثال من أليكس باينا، واحدة بتلعب فيها والتاني بتخليها للمقايضة. طبعا هلا خلونا ننتقل اخواتي لمكان الحصول على اللاعب. مثل ما نكون شايفين عنا هون بالصور، بندخل على حدث كأس العالم. بعد منا اخواتي بس تحمل عنا هون، بنسحب بالشريط الفوقاني لآخر شي، ومثل ما نكون شايفين في عنا ميزة الأبطال. ندخل على ميزة الأبطال اخواتي، وعنا هون طبعا مثل ما نكون شايفين الحدث هون عبارة عن لاعب مجاني. انت بتحسن بتاخد لاعب مجاني over 119، او ربما يكون over من التشكيلة الموجودة قدامكم. طبعا انا بغض النظر طلع لي لاعب over 119، ما بعرف اذا انتو طلع لكم غير لاعبين او حدا بيعرف هذا الشي وطلع له غير لاعب. اكتبوا لنا بالتعليقات اخواتي شو راح يطلع لكم، مين هو اللاعب اللي حصلتوه. طبعا انت هون يا اخي الكريم بعد ما دخلت لهون وحصلت اللاعب بتحسن تعمل عليه مقايضة. يعني على سبيل المثال انا مثل ما نكون شايفين اليكس باينا اخدته نسخة مرة تانية. انت لو طلع لك على سبيل المثال فابينيو رويز، فابينيو رويز، بندخل على فابينيو رويز هيك وبنحط لاعب بإجمالي 117. على سبيل المثال أنا بختار هذا اللاعب، وبتحط على اللاعب يكون over 120. إذا كان عندك إياه أنت مانك محتاجه أو بالاحتياط وحابب تجيب لاعب تعتمد عليه، فبتحسن تضيف اللاعب هون وتحصل لاعب تاني. تمام اخواتي، هاي إذا حبيت تاخد نسخة تانية. ولكن في كتير من الناس بيكتفوا بنسخة وحدة وما في داعي ياخذوا نسخة تانية ويعملوا عليها مقايضة، لأنه أحسن ما تروح لاعبين وتجيب نسخة تانية. فلا، أنا بخلي اللاعبين موجودين عندي وما في داعي للنسخة التانية. وهلأ اخواتي بننتقل للحدث الجديد، وهو مثل ما نكون شايفين الصيف الخاص. طبعا هلأ بندخل عليه، وعنا هون بعد ما بيحمل مثل ما نكون شايفين في عنا تذاكر صعود. طبعا انت هون بالبداية اخي الكريم في عندك اول تسجيل دخول بيعطوك 900 قطعة. هذول شو بنساوي فيهن؟ في عنا هون مثل ما نكون شايفين كمان ايضا هدية 300 قطعة من صندوق الصيف. نحنا فينا نشتري الدرجة الاولى مثلا ب500 عملة، بنحسن نلعب هدول المهمات، نلعب هدول المهمات لكل شريط مهمتين، وفي عنا هون هدية. طبعا انت بالاخير بتاخد هدول الهدايا. وفي عنا هون كمان ايضا بتلعب بعض المهام. في عنا كمان هون قطعة احجية الصيف وتوكن الصيف، هدول لازم انت تلعبهم وتحصلهم، لانه هلق بالفيديو راح اشرح لك ليش لازم تاخدهم. طبعا وفي عنا هون هدية كمان ايضا 100 قطعة من توكن الصيف. هلق بننتقل اخواتي لهاي المرحلة الاخيرة، مرحلة بتلعب مهمة بوقت قليل بتحصل على هدول الجوائز. هلق اخي الكريم راح احكي لك انا ليش لازم تاخد توكن الصيف والقطع الموجودة معهم. طبعا بندخل هون يعني احنا على قسم المجموعات، ومثل ما نكون شايفين في عنا نحن هون قطع الغاز. كل مربع بتحسن بتكمله انت راح تحصل على هدية من هدول. طبعا حاطين لك انت هون 6 هدايا انت بتحسن تخلصهم من هذا المربع. طبعا كل قطعة مثل ما نكون شايفين، كل قطعة وفي إلها هديتها الخاصة. في عنا هون نحن قطع نقدية، في عنا هون نحن كمان أيضا نقاط نقل تدريب، في عنا هون كمان نحن مجوهرات، وفي بعض الهدايا. ومثل ما نكون شايفين هون نحن بنحسن نفتح على هدول الجواهر. طبعا في عنا نقاط ترقية تصنيف، في عنا نقاط نقدية، وفي عنا نقاط ترقية نقل التدريب عفوا. وفي عنا هون آلة البيع الصيفية. كاتبين لنا القواعد: استخدم قطع توكن الصيف للشراء من آلة البيع واختر مكافأتين. تحتوي آلة البيع على 3 مستويات، اجمع مكافأتين لتحرير المستوى التالي. طبعا نحن هلق أنا ما بلشت بالقواعد وما بلشت كمل المهام، ولكن بإذن الله الشغلة بسيطة وما بتحتاج أي جهد منكم. طبعا نحن عنا هون بالأخير الانتقال إلى الصناديق، وفي عنا هون كمان لبعض المهمات. هلا خلونا ننتقل للمهمات. ومثل ما نكون شايفين، أكمل تحدي سانتورني بيعطوكم عليها 100 نقطة ترقية تصنيف. وفي عنا هون غروب شمس ميامي في عليها 100 مجوهرة. طبعا هدول المهمات اخواتي انتو بتكسبوا مثل ما نكون شايفين نقاط ترقية تصنيف، وفي عنا قسيمة سحب، وهذا الشي كتير بيفيدكن. وهلأ اخواتي رح ننتقل طبعا للكود اللي حكينا عنه ببداية الفيديو. بتمنى تشتركوا لي بالقناة وتفعلوا لي زر الجرس، وخلونا ننتقل للكود ونقول بسم الله. وبعد ما دخلنا اخواتي على الموقع الرسمي ل redeem code، بندخل على الموقع وبنحط الكود اللي رح اكتبه قدامكم. مثل ما انكم شايفين انا رح اكتب الكود. طبعا الكود هذا هو انا حافظه حفظ، ما في داعي انسخه والصقه، ولكن انتو حاولوا تركزوا بالكود كتير منيح بكل حرف، لانه اي حرف بيجوز ما يمشي معكم الكود. مثل ما انكم شايفين هذا هو الكود، بنحط انا لست روبوت وبنكبس على المربع الاخضر، وهيك الكود شغال. وهيك اخواتي بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. اي شخص عنده استفسار باللعبة او على لاعبين او اي موضوع داخل اللعبة يكتب لنا اياه بتعليق، وانا رح رد على الجميع باذن الله. بتمنى تشتركوا لي بالقناة وتفعلوا لي زر الجرس، ولا تنسوا تخبرونا اذا فاتكم الفيديو ولا لا. انتظرونا بالفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله.